معلش يا حبيبي. ايه ده مين؟ شيل الاكل ده بسرعه، شيل الاكل ده بسرعه، امسكي. ايوه شمس، عامله ايه يا حبيبتي؟ الحمد لله. ما بتفتحش ليه؟ بقالي ساعه بخبط. معلش يا حبيبتي، معلش، اتفضلي ادخلي، خشي يا حبيبتي. تعالي يا حبيبتي. ايه؟ في ايه مالك؟ مفيش يا حبيبتي، خشي تعالي. عامله ايه؟ الحمد لله. انت عامل ايه؟ تمام والله، طمنينا عليكي. شمس ازيك يا حبيبتي؟ عامله ايه؟ الحمد لله. انتوا كنتوا فارشين الكراسي ليه كده؟ هتاكلوا ولا ايه؟ لا ده احنا اكلنا. ايوه احنا كلنا وخلصنا. للاسف. انا حقك عليا، كان حبيبتي باقي ما امبارح بتحبنيش. والله. اتاخرت عشان انت عارفه بقى الواحد بيبقى مش قادر يقوم. بجد؟ لا يا حبيبتي. الف عين على اقعدي يلا يا شمس اقعدي. تعالي. خلاص ماشي. نورت والله يا شمس، نورت. حبيبي والله. تعالي يا حبيبتي اقعدي. عامله ايه؟ الحمد لله. واخبارك ايه؟ جنن كده. والله كنت جنبكم وهنا بورد فلوس وكده، فقلت اعدي عليكم يعني اطمن عليكم كده. ماشي، ده انت تنوري يا حبيبتي، نورتي بيت اخوكي. قولي لي جوزك عامل ايه وانت عامله ايه؟ والله وحشانا، ما جيتيش بقالك كام يوم. ما تشوفيش وحش يا حبيبتي يا رب. انا كويسه والله وجوزي كويس. يا رب دايما. يا رب يا حبيبتي. طب انتوا بخله ولا ايه؟ عزموا عليا باي اكل. طيب انا اقوم انا وراك جوه. تعالى ساعدني، تعالى ساعدني يا علي. دي يا حبيبتي وجاي. وفي ايه مالهم كده؟ هنعمل ايه دلوقتي؟ وبعدين ما هنجيب اكل ايه؟ ما فيش اي حاجه، ما فيش غير الملح والمخلل اللي انا طب حطيته. اعمل ايه؟ طيب قولي لي الحل ايه؟ معكش اي فلوس؟ ولا ده مفيش خالص. والاب لسه فاضل عليه 7 ايام. طب اعمل ايه ولا اروح فين دلوقتي؟ ما فيش غير خاتم اللي ماما كانت سايباه. خاتم ايه؟ خاتم ايه؟ الساعه ده 12. دهب. الساعه 12 مفيش حد فاتح. فيه هتحاول تتصرف او ارهنه بقى عند محل مثلا بتاع كبابجي او كده. مفيش حاجه، مفيش حاجه. انا عارفه لو في كنا احنا اللي كلناهم. طب وبعدين يا روان اتصرفي طيب. هو مفيش صرفه غير ده، ترهنه حتى وقول له الصبح هو يبيعه. يعني انا هروح ارهن الخاتم عشان اجيب اكل؟ بقول لك ايه، اختي مش غريبه وانا اقول لها على كل حاجه. لا ما ينفعش. لازم يا علي رزقك تفضل مرفوعه قدامها، وما ينفعش يعني تحس ان احنا مش لاقيين ناكل للدرجات دي. فاتصرف فيه مؤقتا بس، وبعد كده انت هتعوضني بيه والله. يعني انت شايفه ان ده صح؟ ايوه لازم تنزل تبيعه وتجيب اكل بيه. لا يا علي لو سمحت اسمع انا مش كلامي. هبيع حاجه ومش هرهن حاجه. انا امسكي كده وانا زي ما بقول عشان لك خاطري، كده. عشان خاطري بس اسمعني. انا هقول لاختي قلت دي مش غريبه. لا مش هينفع. انت بس بيعه او قول للكبابجي طيب اي حاجه وهو هيبيعه الصبح. والله ده غالي. بقول لك يا روان، خلي خاتمك في ايدك، ما نعلمش بكره في ايه، يمكن ده حاجه تسندنا بعد كده. لا مش مشكله، حتى لو حصل حاجه بعد كده انا هفضل واقفه جنبك، والله هفضل واقفه جنبك، انت عارف. انا عارف والله يا حبيبتي. بقول لك ايه، انا هطلع وهتصرف، انا مالكيش دعوه. تعالي بس. طب هنقول لها انا ايه؟ هتصرف بس بقى، ما تبقاش قلبك اكتر من كده. منوره ايه اتاخرتوا ليه كده؟ مفيش بس يا حبيبتي، انا كنت بشوف حاجه حلوه تاكليها ما لقيتش، فطلبت اوردر، طلبت لك بيها اكل هتاكلوا صوابعك وراه. ايوه. قولي يا حبيبتي، قولي. يا رب ما يتاخرش بس يعني. حياتك عامله ايه وجوزك؟ احكي كده يا بابا. طب انا هقوم كده اخش الحمام واجيلكوا تاني عن اذنكم. مش هينفع، اختك وشها اتغير، انا حاسه ان هي شكت في حاجه. بقول لك ايه، انا خلاص فاض بيا. انا كنت قلت لها كنا خلصنا، ليه بقى الاحراج بقى؟ افرض بقى نستند بقى لما الاوردر يجي، اعمل ايه ساعتها؟ احنا نستنى شويه وشويه كتير، وبعد كده نقول لها ان مثلا اتصلوا في المحل وقالوا حصل حاجه. ايه ده؟ ملح وبواقي مخلل عشان كده؟ طب انا كده احرجتهم. طب انا لازم اتصرف انا بقى واقول لهم اي حاجه علشان ادار الموقف ده. اكيد اخويا محروق دلوقتي ومش عارف يتصرف. لازم انا اشوف حل الموضوع ده، احطهم مكانهم عشان محدش يحس بحاجه. فين النور اللي هنا؟ احط لهم دي بس كده خلاص. بقول لك ايه، على انا اسفه والله العظيم، بس بصراحه يعني جوزي كلمني ولازم ان انا امشي دلوقتي. ايه ده؟ ازاي؟ طب الاوردر اللي انا طالبه
معلش بقى تعوضوا بمره تانية اكيد، يعني انتوا هتعزموني تاني ولا مش هتعزموني؟ ده اكيد يا شمس والله، ده احنا اتضايقنا بجد. تيجي وتمشي كده على طول يا بابا. معلش انا بس متاخره شويه. ما تغلبيش بالله عليك. انا مش عايزه برضو ان انا اجبرك تقعدي عشان ما يحصلش مشكله مع جوزك. لا لا ابدا، بس المشكله بس ان انا دلوقتي ابني تعبان، وانت عارف انت عارف ان احمد دايما صدره بيوجعه في الشتاء. ربنا يشفيهولك يا رب. بالظبط يا حبيبي. يلا عايزين حاجه بقى؟ تعالى اوصلك يا حبيبتي. يلا السلام عليكم. الحمد لله. هي مشيت. بقول لك يا حبيبتي الحمد لله، ده انا كنت في نص هدومي. بقول لك ايه، من قلبي كان هيقع. انا هاخد الجاكيت وانزل ادور على اي ورديه تانية بدل اللي احنا فيه ده. افرض بقى ابويا ولا حد جاي لي اعمل ايه؟ الحمد لله المره دي عدت على خير. يا رب يا رب فرجها من عندك يا رب. ربنا يوفقك والله يا علي. يا رب. استغفر الله العظيم يا رب. لازم اشوف اي شغلانه، عندي مصلحه. ايه ده؟ ايه الفلوس دي؟ ايه اللي جايب الفلوس دي هنا؟ ده ما فيش في جيبي 5 جنيه. يا نهار اسود، شكلها خدت بالها وسابت الفلوس دي ومشيت. يا روان، روان